السلام عليكم مشاهدي قناة عشوائيات فكرية الكرام. لماذا تخاف القطط من الخيار؟ ولماذا الخيار أصلا وليس الطماطم أو أي نوع خضار أو فاكهة آخر على سبيل المثال؟ دائما ما توضع القطط في الكثير من الاختبارات والامتحانات لمعرفة ماذا سيكون رد فعلها على شيء معين يتم وضعه لها، وهذا ما قام به بعض رواد مواقع التواصل الاجتماعي الذين أرادوا أن يعرفوا ماذا سيكون رد القطط عندما تشاهد الخيار، حيث قام هؤلاء النشطاء بنشر الكثير من مقاطع الفيديو التي تظهر رد فعل القطط عندما يوضع الخيار خلفها وهي لا تعلم. تثير هذه الفيديوهات ضحكا هستيريا لمن يشاهدها، وقد تزيل عناء تعب النهار الطويل وتقضي على رواسب التوتر، ولكن السبب خلف علاقة القطط بالخيار أمر أثار حيرة العلماء الذين أوجدوا أكثر من تفسير. فما السر في خوف القطط من الخيار؟ درس العلماء والخبراء في سلوك الحيوانات سلوك القطط بعد انتشار المقاطع المختلفة على اليوتيوب وردة فعل القطط على وجود الثمرة خلفهم، ويرى الخبراء أن السبب المرجح لهذا الخوف هو سيطرة عنصر المفاجأة على الموقف، فالقطط بعادتها تقوم بدراسة المكان المتواجدة فيه، ووضع الخيار أثناء انشغال القطة بالأكل يثير فيها الفزع عند ملاحظة كائن جديد غير متوقع. ويرجح اختصاصيون في سلوك الحيوانات نظرية أخرى، وهي اعتقاد القط أن الخيار هو ثعبان قاتل أو حيوان مفترس، الأمر الذي يدفعه للهلع والفزع كما يظهر في المقاطع المنتشرة على وسائط التواصل الاجتماعي. كما أن تقاريرا صدرت من ناشيونال جيوغرافيك تؤكد أن ردة فعل القطط على وجود ثمرة خيار خلفهم أقرب للجنون بفعل اقتحام منطقة الراحة للقط، فالقط قبل تناول طعامه يدرس المكان المحيط به ليطمئن أثناء الأكل، وإقلاق القط عبر وضع كائن لم يكن موجودا في منطقة الأمان يثير لديه الفزع والخوف، ويتصرف بطريقة أقرب للجنون قد تؤدي لإيذائه نفسه أو إيذاء الآخرين، وقد تستمر حالة الهستيريا لدى القطط لأيام. أما بالنسبة للسؤال الأهم، فهل الخيار فقط ما يثير فزع القطط؟ فالإجابة بسيطة، فأي كائن مفاجئ تدخله إلى منطقة الأمان للقط سيثير به الفزع لو شاهده للمرة الأولى حوله، على الرغم من أنه ثمرة الخيار الأشد رعبا على القط لظنه أنها ثعبان غادر، إلا أن ردة فعل القطط ستكون متشابهة لو وضعت أي لعبة غريبة لم يرها من قبل أو ثمرة غريبة عليه، وسيصاب بنفس الحالة العصبية. لذلك لو أردت إعطاء قطك لعبة جديدة ليلعب بها، حاول أن تدخلها لعالمه بهدوء وتسلل، وتجنب أن تصدمه بها دفعة واحدة لكي لا يصاب قطك بالفزع. هناك رأي آخر حسب ما قالت الدكتورة ميغيل دولغادو، خبيرة سلوكيات القطط المعتمدة التي درست سلوك الحيوانات والعلاقات بين البشر والحيوانات الأليفة للحصول على درجة الدكتوراه في جامعة كاليفورنيا الأمريكية. تقول ديلغادو لموقع مانتل فلوس الأمريكي إن وجود مقاطع فيديو لفواكه وخضروات أخرى تخيف القطط بما فيها التفاح والموز وليس فقط الخيار. وأوضحت جيل جولدمان خبيرة سلوك الحيوانات المعتمدة في جنوب كاليفورنيا أن الخيار يثير استجابات القطط الطبيعية للمفاجأة، وأضافت: من خلال الاستجابة المفاجئة غالبا ما تحاول القطة الخروج من هناك بأسرع وقت ممكن، ثم تعيد تقييم الخطر عن بعد. ورغم أن مقاطع الفيديو التي تظهر القطط خائفة من الخيار وغيرها من الثمار مسلية، فإن الخبراء لا ينصحون بتجربة أي مزحة مماثلة في المنزل مع حيوانك الأليف لأنه مضر بصحته. وأنت عزيزي المشاهد، أخبرني رأيك بالتعليقات بهذا الموضوع، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلك كل ما هو جديد.